نراقبوش الهلال في minuit كما يديروا اصحاب الشمسي. احنا في غروب الشمس، ما رانا لا ليل لا نهار، رانا في الشفق الاحمر، نشوفوا في السماء ما كاش ليل. في هذيك الفترة نراقبوا الهلال، فاذا ظهر الليل اللي يدخل مع صلاة العشاء هذيك الليله، قال تاع نهار جديد ولا تاع نهار 30 اللي فات. هاو لماذا نراقب الهلال في يعني ذلك أول الوقت. أيام العيد الفطر في الجزائر سيكون يوم ان شاء الله، ما دام قلنا الاقتران يكون يوم 29، دائما في 29 نراقب هل فيه 30 ام لا. ففي 29 هذا العام 12 نستناوه الغرب، 7:10 تغرب الشمس في هذا اليوم. الفرق الزمني بين الشمس والقمر في غروب الشمس راح يكون حوالي 7 ساعات. 7 ساعات معناتها القمر جبد روحه من الشمس بزاوية تاع 3 درجات، وحنا قلنا المنزلة الأولى تاع القمر هي 4 درجات، يعني تخص درجة باش القمر يكون دخل المنزلة الأولى وتصبح الرؤية ممكنة. ففي هذه الحالة 3 درجات سوف لن يرى لا في مكة ولا في بقاع العالم. ويوم 30 هو مكمل لشهر رمضان، و31 بالاثنين يكون أول شوال اللي هو أول يوم من العيد المبارك، أعاده الله علينا وعلى الأمة الإسلامية باليمن والبركات.